عزوا الفلاوين. السلام عليكم. نهار الطاووس، مرحبا بكم عند الطاووس. اليوم نديرو شجرة الحياة. انا خدم شجرة ندوني نير لارب دو في سنة التواليم ان شاء الله تيلا كون يعجبنا تقريبا 100 ديال التواليم. امي كتزيد نخدم نسعى باكيت الخيط المكرامين. عندنا ان باكي دو فيل دو ماكرامي، ان سيرسو، لي سيزو، العقاش، فيل دو بيش. غادي نقزم الخيوط المترة غنخدم 16 خيوط، نديرو 16 خيوط تاع المترة. غنخدم 16 خيوط المترة اف نسالي اف لي سيرسو نقص قارن السيرسو تاع الحديد ولا تاع الحطب كيف حبيتو. ثورة نطفي الخيط، كل خيط ناتي نطفى في سي اف نسالي في السيرسو ني غفو الزالني ولي مدام كتنسالي. شوفوا كيف نطلعو ساهل، نحكمو على زوج ومن بعد ندخلو في الوسط. بعد نجبد الخيط عام تسواليت نخدم تفسي ومن بعد زديت نمسني نشكش من الخيط داخل نجبد يثيد ومن بعد غادي نخدم في كرسي اف نسالي اف السيرسوني ومن بعد غادي نتسدم ثلاثة الخيوط. ثلاثة ديال الخيوط ما نخدم راسي هادو غالب 6. يعني كي نديرو الخيوط هادوك 3 كي نديروهم على زوج يولو 6. ومن بعد دينا غنبداو غنخدم لا باغيت لا فورم العينه نيغ لا فورم لا فوي نيغ ورقتني الشجره. نسا 3 ونكسوالي يعني 3 وغادي 6. يعني سولي خدني ديك الخيوط النير. ها طلعنا كاع هذوك الخيوط. نبدا الخيط الاول نحكمو في اليد اليمنى وهذوك تاع اللي بقاو 5 تاع الخيوط يطلعوا على الخيط الحامل. يعني نطف الخيط ني سيفوس غادي نطف ومن بعد الخيوط نقلا سواده اثن نسالي في الخيط ني اسنت نخدم سين نتكرسيوين. يعني كل خيط نديرلو 2 عقد على الخيط الحامل. يعني لو فيل بورتور ني نسالي الخيوط ني سواده نخدم 3 كرسيوين. يعني 2 نوبلا 2 ني. يعني ومن بعد دي فوق نسينا لا باغيت. يعني نسولي 5 الخيوط نطلعو 5 تاع الخيوط والخيط السادس هو الحامل. باين تنكفيتيت دورة نديرو الدوزيام فيل نحكمو الفيل الثاني نديرو نفس العملية. غنخدم لي باغيت ثورة الى قد نغلق كل خيط نخدم 3 كرسيوين. ثورة ندم الدوزيام فيل ومن بعد تقريبا دينا 4 الخيوط فوس 5 ني نطفيت ومن بعد الخيط نقلا نوسا نخدم مزوالو 6 نغلق ثورة توالي. او درنا هذوك الخيوط والخيط نديرلو 2 عقد. الخدمه سهله راني ندير لكم بالعقل ان شاء الله تفهموا. وهذو الشجور خرجوا على مود كاع الناس يديروهم مليحه للعين. لكن تخدمن فونت على مود ثيكيه الشجره كقنص لا لارب دو في شجره الحياه. شغل لا ديكوراسيون كوخام سي ان ديكور بور لا ميزون. فوالا نخدم ديوث ثورة نخدم تيس 3 تيس 4 عاد نخدم كيف كي نخدم لي طاب ثم زواروث عاد نخدم لي طاب تيس 9 هكيني. ومن بعد عاد نبدو غادي نخدم النير كيف عاد نستخدم لي فيغني نيغ العينه كي تبغى تسمي. ثورة ما ثلاثة بيسك ذي الشجرة تزيد نخدم لافيك ومن بعد لما ستيس نخدم الفخوي زعما كي الفخوي.
حتى نخدم في المزواروز، حتى نخدم لا دوزيام. درنا الاولى والثانيه كيف كيف، ونديرو لا تخوازيام ولا كاتخيام. ما قبل ما ندير لا تخوازيام مع لا كاتخيام نوري لكم كيف نحكموا هادو الزوج باك ما يتحركوش. لكن ثورة ونديني اميك غنخدم ديت الماس ديني يوث ديت الماس باك يتحرك على الخدماني. عفان كسر 3 الخيوط سكيفوس، 3 الخيوط سكزلمة، نحي 3 خيوط من اليسار و3 خيوط من اليمنى. نحكم هذاك البرومي فيل، نديرو فيل دو بورتور، وندير 3 هذوك اللي بقاو نطلعوهم، وندير نفس العمل، والعمل يتكرر. دونكا رانا درنا هذوك الخيوط. نحكم هذاك الخيط الحامل الاول باك نغلق لافيك هذه او الورقه. هذا توالى الفانتا 3 سلسفله يوث ديت الماس فينا شبك الخدماني، يعني مسملالي فهمت الخدامين توديك من لاتيكي ادو على غرول حتى كيف الخدمه. كي نقرا كل خيط خص نخدم سنات نتكرسيو. هنا راني نقول لكم كل الخيط ندير له عقدتين. فوالا دوزيام، فوالا عقده الاولى، العقده الثانيه حتى وبعد تزيد نفوكس في بورتور. هذاك الخيط الحامل به نغلق الورقه هذيك. نورمالمون او ساهل، الخدمه بانت بيان وراني درت بالعقل ان شاء الله تفهموا. وكل واحد يدير وحده في الدار باسكو يتباعوا شويه غاليين. راني عطيت لكم لا ميثود كيف ديروه، وكاين بزاف انواع هذو تاع الشجر تاع الحياه. عطاس لي موديل اللي نشجو راكيه عطاس ولا انا فونت الدنيا خدمت لكم ديكوراسيون يوك الخامن نصمقانك خدمتت ميم دي ليترونجي ولا شاخر ما فيكش مازال تتفضل لا دو فيكي لينا غرس المكرمين غلاي. ميم الكوني داكي شويه موان شير في الخارج، مي هكا ان شاء الله تسين مشهور المكرمين ان شاء الله هذه يلحو بوكوا با، خاطر ما تقلب لك بلاصه المكرمين كي سيكي ويقروح. ان شاء الله راكم يعجب كاينين غتكمل الخدمه ومن بعد غادي نخيم اسميس صغار من الشجره ومن بعد نقيم ازورات.
دقيقة للثروي. هنا نكمل الخدمة ديالي، يبقاو لي الاغصان تاع الشجرة، ويبقاو لي الجذور تاع الشجرة والفاكهة تاع الشجرة. من بعد نكملو هذه الشجرة باش تخرج شابة. درتها سامبل، كاين بزاف انواع تاع الاشجار تاع اشجار الحياة. هنا حكمت 6 تاع الخيوط باش ندير الغرزة المسطحة من جهة واحدة، لكن الخدمة انو بلا سليو كان امكان باش ديفا الشغل يدور وكي يصغرني من الشجرة. هذا هو رانا نديرو الغصن الشجرة. فوالا راكم تشوفوا ندير 4 هكا فهم 4، ومن بعد ندخل هذاك الخيط من الجهة من التحت يدخل في الوسط، من بعد نجبدو. فوالا نعاود هكذاك، ساهل. راكم تشوفوا جبعت كاع هذوك الخيوط، ومن بعد واحد الخيط من الجهة اليمنى وواحد الخيط من الجهة اليسرى، ومن بعد ندير النبلة. هي غرزة المسطحة من الجهة واحدة. كيف ومن بعد نكمل الغصن الثاني الثالث. هكني غادي نخدم مع الرضعاني، ومن بعد نبدا نسمي ياكل اليول، ابا نخدم ومن بعد نخدم لينا النوى. بعد نبدا نجمع نخدم يون وزوران، يعني الجدرة نخدم الجدران الشجرة. هنا حكمت كاع هذوك الخيوط على جهة واحدة، بعد نحي الخيط الكبير من واحد الخيط من الجهة اليمنى، واحد الخيط من الجهة اليسرى، وندير المبلة من جهة واحدة. راني حكمت كاع هذوك الخيوط تاع الشجرة هذه باك نبدا نسمي اليوك الخيوط من اليون ومكان غنخدم الجدرة من الشجرة يعني هكا. ومن بعد دقي من يزوران كي كتنخدم اطفى فوق واش يطيح كني الزورف دينا الجدرة اتكمل هكا. ومن بعد نبدو نخدم يزوران.
سوالي ما كان كتبدا ندور هاد الشطوح الخضني نكمل هكا سيوف كان الجهه نقدم البلا لين يسهلو يعني الخيوط ياك تلمس يون الخاسي الجهه يفوس الجهه تزمط خاف نشكشم كاع هكا تلمستني باك نصحصل ياك الخيوط اللي قلنا تلمست اثني نطف بعد الخيط اللي قيمن وساوناكيا سوا شو نفوك الجدراني ومن بعد وهنا نسيت الماء نقزم ومن بعد نلصق سي الفير ثورة انقع داك الخيوط هكا عند دماغ 6 الخيوط 6 نرى سداو رصورني الناس سداو النوب ولا وزلني نا سيرسوني الساليغ في سيرسوني كل خير خدمة سنة كرسيونة في الساليغ في سيرسوني دركا هادو الخيوط درتهم من التحت دركا نجوزو كل خيط نديرلو 2 عقد على الحديد هذاك ولا على السيرسو فوالا. اما نسولي دوك الخيوط هكا وكي نخدم دي زوران من الشجره يعني هادو جذور تاع الشجره. سوليت نيركلي رانا طلعنا هذوك الخيوط دركا عندي الخيط تاع فيل دو بيش الخيط الصناره وعندي العقاش ولا حبيتو تخيطوه ولا حبيتو تجوزو هكذا كيف راني درت بابسط وسيله باسكو هذاك العقاش ما يقدرش يدخل داخل الفيل هذاك الفيل تاع المكرميه جا خشين بزاف والعقاش اللي عندي صغير. مثلا العقاش كيساغ مشطوح عفوني الشكشمه السعده ديال الفيل دو بيش وكان مقار هاد الشكشمه ملي راك نخدم المكرميه الشكشمه هادي قيم داخل بيسك مشطوح عقلي سوف الا كان يخدمها الفيل دو بيش باكو دي سفانيره ترونسبارون شو دغاس تعقوشين غمر تزقوارين اكسبري حاش ما كان لي فروي روج هذا تكملها على حساب شحال يبغي هاد الخدمه تاع قاشين سا ديبوز برات الشهر زبرات خدمه الكرا ملي تبغيت.